عمل لها فرح من أفراح أميرات ديزني لاند، وعشان يشرف باباها راح وخد هرم سقارة عشان يبقى خلفية للكوشة، وجاب كمان بوديجاردات كتير يحموا المكان، وكمان خلى حمائي ومحمد فؤاد يغنوا في فرحها، وهي كانت زي الأميرة ديانا في فستان الزفاف الرقيق. وأول ما أبوها شافها ما قدرش يسيطر على دموعه، وخدها في حضنه وفضل يعيط معاها لما شبعوا من دموع الفرح. وأصحاب العريس عملوا معاه الواجب. فتعالوا معايا أعرفكم إيه يا ترى اللي حصل في حفل زفاف ليلى أحمد زاهر على المنتج هشام جمال من خلال الفيديو ده. عشان يعمل لها فرح زي أفراح الأميرات في كتاب ألف ليلة وليلة، راح مخصوص وخد هرم سقارة عشان يعملوا خلفية للكوشة بتاعتهم، وجاب مجموعة من البوديجاردات عشان تأمن المكان التأمين المثالي، لأن الفرح هيحضروا كل نجوم المجتمع من الوسط الفني وكمان الوسط الإعلامي، ولازم يبان إنه لايق بيها وبوالدها الفنان أحمد زاهر. وده اللي عمله المنتج هشام جمال لعروسته ليلى أحمد زاهر في ليلة عمرهم. هرم سقارة كان منور من خلفية الكوشة بصورة تهوس. المعازيم كمان كانوا كلهم قاعدين على ترابيزات وكأنهم معزومين في أفخم فنادق مصر. الفرح بدايته كانت روعة، ودخلت العروسة والعريس على أغنية بهاء سلطان المشهورة صاحبي، وكان كل المعازيم منبهرين بجمدان فستان ليلى أحمد زاهر وباللوك العظيم بتاعها، وكمان بوسامة العريس هشام جمال. ليلى أحمد زاهر كانت لابسة فستان يهوس ولا فستان الأميرة ديانا في فرحها، وكمان ميزته إنه كان محترم جدا ومحتشم، واللي صممه كمان هو مصمم الأزياء زهير مراد. الجميل إنها دخلت وهي في إيدين والدها الفنان أحمد زاهر، كانت مكسوفة قوي وهو فرحان وسعيد إن هيسلم الأمانة للعريس، والدموع كانت مرغرغة في عيونه. وأول ما شافت عريسها كانت مكسوفة خالص وميلت فوق كتف والدها. طلع العريس هشام جمال وهو فرحان قوي بعروسته عشان ياخدها من ايد احمد زاهر، وكان لابس بدله سموكن جميله قوي، واول ما خدها قعد يرقص معاها ويغني لها غنوه عملها مخصوص لفرحهم بصوت الفنان حسين الجسمي عشان يفرحها وليلى، وهو منتج مليونير وناجح رغم سنه الصغير. وبعد الغنوه ما خلصت نزلت ليلى احمد زاهر مخصوص من على المسرح عشان تحضن ابوها من تاني، ووقفوا هما الاتنين يعيطوا قدام المعازيم كاميرات الصحفيين، وكمان خدت أختها ملك أحمد زاهر في حضنها وقعدوا يبوسوا بعض، وبسرعة رجعت لعريسها تاني وقعدت ترقص تاني معاه. العريس كان منشكح قوي والفرحة هتنط من عينيه في ليلة العمر، وراح أصحابه خدوه شالوه وقعدوا يرفعوه في الهوا كنوع من الفرحة، وكان كلهم تقريبا شباب ولابسين بدل سودا جميلة قوي. الفرح ده حضروا صفوة الوسط الفني في مصر، واللي كان من بين النجوم اللي حضروا حفل زفاف ليلى أحمد زاهر على هشام جمال الفنان مصطفى شعبان، والفنانة لقاء سويدان، والفنانة مروة عبد المنعم، وكمان النجمة الكبيرة نبيلة عبيد. فقرات الفرح كانت مميزة قوي، وكانت مفاجأة الزفاف في حضور النجم الكبير محمد حمائي اللي غنى مخصوص علشانهم، وكمان السوبر ستار الفنان محمد فؤاد، وغيرهم من الفنانين اللي كانوا جايين يجاملوا العريس، وكمان العروسة وأحمد زاهر. وفي النهاية يا ترى إيه رأيكم في فرح ليلى أحمد زاهر الأسطوري ده؟ وياريت تكتبوا لنا بقى في التعليقات.